يابا شغل من التبريد صدق كذي. يابا عوف التبريد ترى انت هواي تلح. يابا شلح هسه غير مبول السيارة. باوع يا مفلق يابا تصرف باوع. صريطه عمي انا بقول لك. عمي شنو تتفول هو حكي هذا؟ عمي بس اطبق بنزين خانه دير وبنزين ينزل التاير منه شوية هو صرف صدق كذي. دبلات امور دهن دبل يسخنه بالتبريد يا معود، حتى دبل اشارة ما شغل، صرف كهرباء على الباتري. شغلنا يا الله. لك انت غير شغل. يابا شغل من التبريد صدق كذي. يابا عوف التبريد ترى انت هواي تلح. يابا شلح هسه غير مبول السيارة. باوع يا مفلق يابا تصرف باوع. صريطه عمي انا بقول لك. عمي شنو تتفول هو حكي هذا؟ عمي بس اطبق بنزين خانه دير وبنزين ينزل التاير منه شوية هو صرف صدق كذي. دبلات امور دهن دبل يسخنه بالتبريد يا معود، حتى دبل اشارة ما شغل، صرف كهرباء على الباتري. شغلنا يا الله. لك انت غير شغل.